السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم يا العزاز؟ يا العزاز على قلبي. المهم في الفيديو هذا وديما مع المهازل نتاعكم، يعني ديما مع المهازل نتاعكم، ما تحبوش تخطوني، يخرب بيتكم شو حبيتكم. المهم خوتي شوفوا الفيديو ومن بعد نرجع مع بعضنا. صحابي ما تقولش راح يجري معاهم برضه. حشود كبيرة يا خوتي، والغريب في الأمر أنه الحشود هذه كامل اجتمعت من أجل كاتب. يعني وش هذا الذل كامل؟ من المعقول أنكم تذلوا للبراني للدرجة هذه وتكبروا له من شانه؟ وأنا الحاجة اللي نزيد نأكدها لكم يا العزاز أنه الأغلبية اللي حضروا من الحشود هذه عمرها ولا فتحت كتاب وعمرها ولا قرأت. خلينا نشوفوا مع بعضنا les commentaires شقالوا على هذا المهزلة. المرة الجاية يدير كتاب بعنوان المذلولات. صدقتي اختي سيلينا، مع عندك الحق 100%. هذه قالت له كاتب خير من المغني، يعني حتى لو كان كاتب من غير المعقول انه تكون حشود بالدرجة هذه. والله صحابي ما تقولش راح يجري معاهم برضه. 95% نساء والباقي حتى هما نساء، يعني كل الحشود نساء. وصدقت حبيبي هشام، ثقافة وتدل عنوان كتاب جديد. صدقتي اختي جمانة وشرح. المهم نقف عند هذه التعليقات.